Salam alaikum. Alors, on continue notre révision. Aujourd'hui, j'ai opté pour un point de langue qui est la transformation passive. Alors, pour certains, ça semble très difficile, alors qu'au fond, c'est pas si difficile que ça. Je vais vous donner quelques astuces, c'est-à-dire نعطيكم حيل صغار هكذا باش تقدروا تجاوبوا. Parce que كاينين تلاميذ اللي عندهم une base. Hein? Donc, هذوك ما نخافوش عليهم, plus ou moins. Mais les élèves qui n'ont pas suffisamment de bagages linguistiques, alors bien entendu, le problème se pose. Et dans ce cas-là, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut user de son intelligence. C'est-à-dire, il faut être intelligent pour bien répondre, c'est-à-dire pour gagner des points. Alors, par exemple, je vais faire un petit rappel. La première phrase. Les Américains larguent une bombe atomique sur Hiroshima en 1945. C'est un événement historique. تعرفوه هذا دونك من الأحداث التاريخية المعروفة. C'est que الأمريكان رمات على مدن هيروشيما وناغازاكي في اليابان في la fin 1945 رمات عليهم دي بومب بيان سور اتوميك ودارت فيها دي ديغا ايتترا. تعرفوا الحكايه. الوغ دوك نرجع لا باسيف تاعي. الوغ انا باش نروح لهادي سي اون فراز اكتيف. الوغ سي كو لي زاميريكان هما صح اللي داروا هذا الفعل تاع رماو لي بومب اتوميك على هاد المدينه. دونك نتوما كيفاه ديروا؟ الوغ لقاو. الوغ الحيله رقم واحد سي كو لازم يفو روبيري يفو تروفي قولوا شكون اللي دار لاكسيون هادي. لقاو لو سوجي اكتيف. كي تلقاوه عينوه داكوغ. ومن بعد تقولوا وين هو لو فيرب. هاو لو فيرب. ومن بعد نتسائل نقول لو فيرب هذا محطوط ا كيل طون il y a quel temps. باغ اكزومبل لهنا لقيتو بلي محطوط في لو بريزون tout simplement un seul élément. Hein? Un seul élément محطوط في لو بريزون. ومن بعد رحت انا لو سي او دي لقيت اون بومب اتوميك واحد زوج. سيتادير سي اون اكسبرسيون تروح مع بعضها. قادره لو سي او دي قد يكون كلمه فريده، قد يكون زوج كلمات، ثلاث كلمات، اربع كلمات، مش مشكل. الوغ المهم نتوما تحاولوا تلقاو كي ا في لو فيرب اي كيس كي لا في سيتادير لو سي او دي. تري بيان. الوغ هادو العناصر الزايدين وهما في الباك بيان سور يعطيوكم عناصر زايدين. هنا عندي عنصر زايد اللي هو لو ليو، والعنصر الاخر اللي هو لو طون سيتادير لاني 45. دونك هادو العناصر هادو خليوهم دو كوتي، ما تقلقوا رواحكم ما والو. لازم بصح تلقاو لي هذا وهذا وهذا باش تقدروا ديروا لو كروازمون. هذا هو لو كروازمون. تسمى هادي ترجع هنا داكور وهذا يرجع هنا ومن بعد نخدم الفعل داكور. هادو يبقاو في بلايصهم داكور. وفي الباك راح يكوريجيو ils vont corriger ça على اساس لو كلاسمون. لو كلاسمون ça veut dire quoi؟ ça veut dire كي تخليوهم نتوما لهنا راح يكونوا صحاح. لو كان تحطوا مثلا لهنا ترجعوا هذا لو طون هذا en 1945 فيرغول وتكملوا الجمله تاعكم صحيحه تاني باسكو لهنا لا دات. عندنا الحق نحطوها في الاول، عندنا الحق نحطوها في الاخر، فنخليوها في الاخر كيما مدوها هما. وساعات نقدروا نحطوها في وسط الجمله. دوك اوتوماتيكمون هذه الحكايه تاع لو كلاسمون. دوك هما في الباك كيف يديروا كي تحطوا لهم نتوما لهنا يحطوهم لكم جوست. لكن كاين تلميذ حط 1945 en 1945 au début ثاني يحسبوها جوست ما كان حتى مشكل. دونك هذه نخليوها دو كوتي. انا نرجع لي 3 زيليمون تاعي اللي هما لو سوجي لو فيرب ولو سي او دي. هادو هما اهم عناصر في لا ترانسفورماسيون باسيف. هاني رجعت لو سي او دي رجعته هنايا، هذا رجعته هنايا داكور. تري بيان. نرجع دركا لهذه حكايه باغ. الوغ هذه ثاني باغ بيان سور راح يكوريجيوها، راح ينوطيو عليها. دونك انا الامور اللي تتنوط علي سي كو لكن قالوا لي غيكريفي يعني عاودي كتبي الجمله ان كومونسون باغ اون بومب. انا نزيد كلمه اتوميك هما حينوطيو لي غير اتوميك هذه. سيتادير مثلا يحطوا لي 0 20 25. الوغ راح ينوطيو لي لو فيرب
راح ينوطيو لي ايغالمون لا ريغل دو لاكور، دونك نشرحها ونعاود نذكركم بها. ينوطيو لي لو باغ هذا، ينوطيو لي هذا كيتحط في البلاصه هذه، وهادو الكلمات سيزو، هادو الكلمات في زوج الحوايج الزايدين هادو في زوج بيان سور ينوطيوهم لي على اساس لو كلاسمون تاعهم. الوغ شوفوا واش درت، واش لقيت النتيجه انه اون بومب اتوميك. داكوغ. لو فيرب il est au présent. الوغ انا واش ندير، نهز اتر نحطها في البريزون، وهذه هي الفكره الثانيه، سيتازير الحيله الثانيه. لو كان ما تلقاوش لاتر في لا باسيف تاعكم ماهيش باسيف، لاتر مهم جدا جدا جدا. دونك تهزو لاتر تحطوه في لو طون دو لا فراز اكتيف. لكان عاد لو فيرب هذا محطوط في لو بريزون، نتوما تهزو لاتر تحطوه في البريزون وتزيدوا له لو بارتيسيب باسي دو فيرب. لكان عاد لو فيرب هذا محطوط مثلا في الفيتور، تهزو نتوما اتر vous le mettez au futur plus le participe passé et vous faites attention à la règle de l'accord. لكان عاد محطوط في le passé composé la même chose idem. Vous prenez donc être تحطوه في le passé composé زائد le participe passé. Donc règle numéro 1 c'est que لو كان لازم تلقاو، ابحثوا في الجمله تاعكم ولقاو لو سوجي ولقاو لو فيرب ولقاو لو سي او دي وديروا لو كروزمون. ولي زيليمون الزايدين هادوك بيان سور حاولوا كيفاه تحطوهم، فو فيت اتونسيون على لوغ كلاسمون. اللي ممكن يتحط في الاول نحطوه، اللي ممكن يتحط في الوسط نحطوه، ولا كان عاد كيما هنايا باغ اكزومبل تقدروا تخليوها هكذا ما كان حتى مشكل، وهما راح ينوطيو لكم كي خليتوهم هكا جوستومون 0.25 0.25 ولا حاجه كيما هكا. سا ديبون دو لوغ باريم. الوغ شوفوني انا واش درت لهنا، راني طبقت لا ريغل نيميرو 2. هزيت لاتر حطيته في البريزون. داكور. ها اون بومب اتوميك تولي ال هكذا، حطيت اتر في البريزون ها هو. داكور. وزدت لو فيرب حطيتو هذا رجعتو بارتيسيب باسي. ومن بعد وليت فتشت لقيت بلي بومب اتوميك الي فيمينا سينغولير. الوغ واش زدت انا الاو تاع الفيمينا، زدت تاع الاو تاع الفيمينا. دوك هما واش حيحسبوا لي، يحسبوا لي مثلا هذه كي حطيتها في بلاصتها، كي حطيت هذا في البريزون، كي عرفت حطيته في البريزون، كي زدت البي بي، كي زدت لا ريغل، كي تولهت بلا ريغل دو لاكور. باسكو لهنا لو كان جا ان، لو كان ما كانش الاو هذا، دونك لي زيلاف اللي يزيدوه هو نورمالمون موش في بلاصتو بيان سور راح ينقصوا لهم ولا راح ما يحسبولهمش خلاص ولا ما على باليش كيفاه. دونك الوغ واش عندي لهنا بارت تتحسب، لي زاميريكان تتحسب، واحد هيروشيما وهذا يتحسبوا في لو كلاسمون 0.25 0.25 و كي شوز كوم سا. دونك حيله رقم واحد سي كو لازم تلقاو لو سوجي، لازم تلقاو لو فيرب، ولازم تلقاو لو سي او دي، ومن بعد ديروا هاد لو كروزمون تاعكم هذا. لكن صلحتوا ديجا لو كروزمون، تعاودوا ترجعوا لو فيرب تاعكم تشوفوه الي ا كيل طون محطوط، تهزوا لتر تاعكم تحطوه في لو ميم طون هذا، تزيدوا له لو بي بي. داكور. ولكن عاد هنا فيمينا ولا بلوريال ولا لازم تولهم لا ريغل دو لاكور باسكو اون جينيرال الي نوتي. دونك هذا رقم واحد سي كو هذه لا فراز تاعي سي اكتيف، وهذه لا فراز تاعي سي باسيف. دوك تشوفوا كي تفهموا القاعده، سورتو القاعدتين هادو المهمتين اللي هما سوجي فيرب سي و دي، ما عندكش النوتر برونون. لو كان عندك سي او اي يعني انديريكت ولا سي سي ال ولا سي سي ام ولا سي سي طون ولا ما تصلحش خلاص، لازم هذا السي او دي، هذا مهم جدا، لازم السي او دي هذا. دونك اون بومب اتوميك اي لارغي بار لي امريكان. نروح لو يعني هذا سي ان طون سامبل يسميوه. دونك لو طون سامبل هو نورمالمون هو عنصر فريد، سي ان سول اليمون. داكور. كي رحت انا لا باسيف ولاو لي دو زيليمون، واحد ان دو. داكور. دونك لو ان هذا عباره عن واش، لو ان هذا عباره عن لتر. لو كان ما تحطوش لتر تاعكم ما تسماش اون باسيف. دونك يعود هنايا واحد، لازم هنا زوج، والزوج هو لتر.